ابراهيم إربان يتقبض عليكم كل صباح في جيل مورنينغ. جيل FM. مساء الخير. نور، شكون معايا؟ انت شكون؟ شكون معايا؟ شكون معايا؟ انت شكون معايا؟ تعيط ولا انا؟ الو الو. لا تكوبات تكوبات، شكون معايا قلنا؟ الاخر تعيط، شكون معايا انت؟ ربي يعيشك. او معاك المدير العام. اسمح لي سيدي المدير، ما عرفتكش. لا ما عرفتليش. ما من وقتاش انت خدام هنا معنا في الشركة؟ عندي يا سيدي المدير واحد 3 سنين والله. فكرني بك واسمك. حميد، حميد. صح، معليش ندوموندي لك service سي حميد. تفضل سيدي المدير، تفضل. هم جابوا لي خبر بلي كاين بزاف راهم يخرجوا على البكري، فهمت؟ نعم سيدي المدير، واش تحوس؟ يعني انا حبيت دير لي la liste تاع كاع راهم يخرجوا على البكري، تسمى راهم يفيسوا زعما comme quoi يكملوا على 4 هما يخرجوا على 3:30 2. سيدي المدير، انا ما نقدرش نقول. كيفاه؟ قلت لك ما بصح كي نقول لك يا سيدي المدير كيفاه؟ عطي هي حاجة مليحة للمؤسسه باش نعرفوا باللي كاين des éléments راهم يخرجوا على البكري، هذوك لازم حنا نحاربوهم خاطرش راهم يخسروا على الخدامين يخدموا منهم صح. ما تقولهمش باللي حميد اللي قال. تخافش. على بالك خاطرك سيدي المدير الحالة صعيب ويقعدوا يقولوا شنو يقولوا عني ولا. ما يقولوا والو، اعطيني la liste تاع كاع راهم يخرجوا على البكري. عبد الكريم. عيط مليح ما نسمع. عبد الكريم. ايه. وفاتح. هذا هادو راهم يخرجوا على البكري، راهم يخرجوا 3:30 3. فاتح يخرج على 3 والاخر يخرج 3:30. يفيسوا. زيد شكون تاني؟ كاين سعدوني. وين يخدم هذا سعدوني؟ la maintenance. مليح. اه زيد شكون تاني؟ هذا مكان؟ انا خاطيني، انا جيت ذيك النهار جاي من الفن شفتهم معلقين ورقة ولا اخر. ايه داروا شغل كيفاه؟ شغل واسمو كيما هذوك تاع ال journal هذوك سيدي المدير، كيما هذوك يديرهم تاع الكاريكاتور هذوك. كيفاه صوروني انا؟ اه داروا الاسم تاع سيدنا المدير وكتبوا. واش كتبوا؟ سيدي المدير ما نقدرش نقول هذا. معليش ديرني شغل خوك. نعم سيدي المدير. ديرني شغل خوك. سيدي المدير كتبوا في اسمه هذيك، كتبوا عليك باللي انت حمار. كيف انا حمار؟ عاش سيدي المدير، انا ما قلتش، مانيش انا اللي قلت سيدي المدير. صح، وانت تحبني يا حميد؟ يقول نحبك. ايه قولي نحبك سي المدير. نحبك سيدي المدير. عاود هذه مرة تشوف. نحبك سيدي المدير. هيا يعطيك الصحة. ما تعرفنيش مالا؟ مازال ما عرفتش، مازال ما حصلتش الشرف. او معاك المدير العام ابراهيم إربن. إربن تاع ال poste؟ اي والله جيل FM تقبضنا عليك سيد المدير. بصحتك يا شيخ. الحمد لله ما بقى استعمار في بلادنا، نكسر سيف الظلم في الحروب هلكوه الشجعان.